بسم الله نخسرك على السريع. يلا هي انا اخترت باريس، وانا حخسرك فرق السيدات والله بلا بياخة. شوف شوف لي هالفريق شكله حلو، سمي لي اسم لاعبة منهم. جورجينا، مشكلة ما بعرف اذا صح ولا غلط. حك يلا العاب العاب حتخسر. ايوه شوط يلا، هي واحد. انا خليتك تفوت مشان تحس انه في تنافس، ما تحرد مثل كل مرة. انا بحرد لكن خذ هي الثاني. اطلع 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 بغير الفريق. وين اللي بده يهزمني فرق السيدات؟ لانه فرق سيدات حبيبي، الشغلة باللي ماسك الايد وعم يلعب. وين برشلونة؟ ها هيك في مساواة، مو مثل ال game اللي من شوي. ما يسمعونا ال feminist، بس ساعتها لا بعرفك ولا بتعرفني. ها بلشنا، قد ايه بدك تخسر؟ ويلا جول. شلون هاي؟ حاط حالك اقوى مني، واقف شوف الاعدادات، واقف واقف واقف. شو دخل الاعدادات؟ والله فاهم شيء من اللي عم تشوفه؟ والله ماني فهمان شيء. ارجع كمل، يلا يلا العب، يلا امري لله. شوف الجول، شوف الجول بيتعلم، شوف الجول بيتعلم. واحدة بشكل ركنية جول. اي ما عم يمشوا لاعبيني، عاطيني الايد بطاريات فاضية، بس عم تلعب وصلة، انا اللي عم بلعب بطاريات. الوصلة طويلة بزيادة، عم يتأخر ليوصل الامر. لا يسمعك ايلون ماسك. العاب لشوف العاب. جول. في شيء مو طبيعي باللعب. لك عم بضغط عم بضغط، ليش ما عم تنضغط؟ يلا هجمة هجمة، يلا خذ هي هدف شرف. ايوه ابلع. كله هدف واحد. شوف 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 الفن، شوف الفن بالجول. شوف، لا لا بدنا نشوف الجول، لا بتشوف الاعادة كمان. شو بدك تشوف؟ خسران 5-1، 5-1. يلا شوف كيف بدي اعدلك، يلا العب العب العب. بس نحن بالدقيقة 90.